كيف تصنع مريض في 30 يوم؟ امشي على ممنوعاتي وش كده، خلص خلص خلص. فهمت حاجه ولا ما فهمتش؟ يعني انت عايز تعمل عيان اكله الصبح جبنه قريش وبيض، والظهر اكله رز ولوبيا او رز وعدس، وبالليل اكله عيش بلدي مع طبق فول كل يوم كل يوم. استلموا بعد حاجه و30 يوم بالشكاوى اللي نفسك تسمعها. هو هيشتكيها. مش صدفه، مش صدفه العيال اللي بيخشوا الجيش 3 سنين يطلع لك من جوه بامراض جلد مناعيه. مش صدفه يجيله التانية فيرسي كولر. انا ما بسحرش قلبي، هي وجبه واحده باكلها وخلاص وانتهينا. بق ميه ده سحوري وخلاص. انا بس الحاجه الوحيده اللي بفضل يعني قاعد معاها ممكن فنجان قهوه بس. ايوه رمضان ده بتاعنا، ايوه رمضان ده فوقان. طول ما انت صايم انت قادر على الانتاج. الشخير يمشي على النظام ده، لازم يمشي على النظام. يا يبطل خالص يا هيفضل يخسر على طول. يعني هو هيبطل خالص يعني الموضوع بقى يقلب معاه، يوصل معاه لاكبر الاصعده. بشجع الرجاله على الطلاق بعد 32 سنه جواز؟ لا خالص، ده انا بعد 3 سنين جواز بشجعهم على الطلاق. حضرتك انت مخلوق تتجدد، خلاك بتتجدد، انت مش بتتجدد. ده خلايا جسم معاليك من 6 ل7 سنين كلها بتتغير ما عدا المخ. هو انت في ايه يا ابني؟ مش في تيرن اوفرز؟ مش في سايكلز؟ مش ناس بتسلم ناس ولا ناس بتلزق في ناس؟ لا، ناس بتسلم ناس يا بابا. هي محطات، محطات، احنا محطات، احنا محطات. انا شبرا الخيمه بس خلاص. حضرتك عرفت انا محطتي ايه؟ اثر بقى على ارجوك. مش بشجع ولا مش بشجعش، احنا لازم نتجدد. خلاك بتتجدد ليه؟ حياتك كلها ما تتجددش ليه؟ خلاك تقابل نفس الناس التانية مثلا. يعني مثلا يعني انا خلايا جسمي اتجددت النهارده، اصحى ولاقي نفس الخلايا اللي قدامك. اذا كان انا اتجددت نفس، اجدد بقى الخلايا كمان المقابله عشان تعيش بقى دوره حياه جديده، عشان تعيش دوره حياه جديده. فاهم يا بابا ولا ايه؟ اه بالظبط بالظبط. الخلايا بتزهق، انا مش هزهق. بس ارجوك، مفيش حاجه اسمها سلع معمره يا بابا. ايام الياباني كله دلوقتي صيني، سنجل يوز. حاجه تتكسر، حاجه تبوظ. انا بيجي لي واحد ومعاه مراته متعدده الاصابات، ما برضه انا بني ادم. يعني انا بني ادم وقدرتي يعني مش محدوده. هحل ايه ولا ايه يعني انا هحل ايه ولا ايه مع مراتي؟ يا عم غير بقى يابا ونشوف حاجه تانية. في موديلات جديده نازله يا ابني، موديلات جديده، في فتحه سقف وفي زينون وفي بتاع، وفي حاجات بتمشي دلوقتي في الحارات في النص لوحدها اوتوماتيك. فاهم؟ يعني الناس وصلت للروبوت وانا برضو مصر على القله. لا يا بابا اطلع من القله دي بقى يا بابا. صح ولا مش صح؟ انا بشكركم وشكرا يا هاني والله. شفت الشوفان، القمح، الذره، الفريكه، العدس، الرز، اللبن، التين، الزيتون، اليقطين. تصبحوا على خير. انا اشكرك على هذه التشكيله الصراحه، انا بطني اتقلبت. اليقطين، يقطين. طب يلا تصبحوا على خير. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تصبحوا على خير يا حبايبي، تصبحوا على خير. ان شاء الله اشوفكم تاني، وبعتذر عن الغيبه يا جماعه، انتوا كنتوا وحشني والله. اشوفكم على خير.